كما ورينا لكم نكملو تمرين تاع التحولات النووية خاص بالشعبة والتجريبية والرياضيات والتكميل الرياضي. حبسنا خطري فاتت في التمرين الأول، عفوا في التمرين الثاني. علاش حبسنا؟ باسكو الفيديو يروح حبس، يعني ستوكاج، يعني تخزين الهاتف كمل تعمر، خصني نخوي. أيا دروك بدينا. أيا غادي نظن مامور رانا نحبسين. خلينا نعاودو تمرين زاوج، سؤال زاوج. أيا كيما قلتلكم خاطر نجاوبو سؤال تاني. طاقم محررة خلال شحنات واحدة من 235. كيفاش نجاوب على هذا السؤال؟ نولدو حنا هذه معادلة. عطاونا معطيات، هادو مع المعطيات راهم لنا كتل. عطاونا كتلة تاع النيوترونات، عندنا كتلة تاع يسموها زينون، كتلة تاع اليود، وكتلة تاع يورانيوم وإلى آخره. عطاونا يعني خلينا نشوفو القانون تاع ليبيراسيون. ليبيراسيون إنيسيال ناقص فينو سي مربع. إنيسيال فينال فراهم. إنيسيال فينال فر. ها هما إنيسيال، هادو هما إنيسيال، أما هادو فينال. هادي إنيسيال، هادي فينال. علي يا خالي فراهم كوتر، هادو هما فراه. يا خالي نكتبو 4 3 9 2 زائد 1.0 8 6. ها هما. هنا نكتب أمينيسا ناقص أنفيناس مربع. عوضت 205 من جبتها، هادي من جبتها، ها هي هادي من جبتها. كتلة النيوترونات. فاهم عشان باش تعرفو تفهمو. إي زائد أم هادي إي هي تاعها كتلة تاع اليورانيوم، ها هي كتلة تاع النيوترونات، ها هي نفس الشيء. عفوا ديسكو نيشن. هنايا 6 علاش 6؟ هاي عوضناها. كتلة اليورانيوم ها هي 235
كتلة النيوترونات ها هي. يعطوكم المعطيات تمرين يعطوكم وتريض هادي ام إيكغيك ها هي. ستة في كتلة النيوترونات على 6 وين جبناها؟ ها هي 6 وين جبناها؟ ها هي 6. كون منديروهاش خطأ. أي خلي تعاودو جماعة وتحسبو نورمالمون تركو 105 استغفر الله العظيم. نسيت تضربو في سي مربع. سي مربع هو سي مربع يساوي سي مربع سي مربع يساوي تضربوه تسمعوا تنسوش تضربوه 931.5. هاي 1 إي اش هذا يساوي إي. هي باش تلقاوه بالماف نديركم شوفوا جماعة. سؤال يقولكم احسب بالماف طاقة محررة خيرا نشيط النواة 1,135. وعندنا كتلة وحدة الكتلة بالإي مش بالإي. وعندنا 1 إي يساوي 903.5 على إي ضربوها 903.5 تركو 155 فاصل ماما هاكا تركا ماف 151 فاصل 228 ماف. خاصكم جماعة تضربوا إنيسيا ناقص فينال في سي مربع هي 931.5. يعني أطوسيو منديروهاش خطأ. أنا حسبتو درتا يعني إنيس ناقص فينال يساوي درتا هو يعني درتا ناقص درتا يساوي إنيسيال ناقص فينال. هذا هو الجواب للسؤال الثاني. السؤال الثالث شي يقول ينتج تفاعل نووي استطاعة كهربائية تساوي 10 أس 6 واط بمردود طاقوي يساوي 30%. احسب الكتلة اللازمة من يورانيوم 235 لتشغيل مفاعل نووي لمدة سنة كاملة. عدنا سؤال 3. عندنا يساوي عندنا P يساوي على دلتا T. هذه كل شما هذا شتعني هي مستهلكة. نعودها طاقة مستهلكة. يعني باش نجاوب على الكتلة اللازمة كيفاش نحوس على الكتلة اللازمة من اليورانيوم نحوس على طاقة مستهلكة. هما عطونا مدة عطونا مردود 30% معطيات شعرنا. عندنا وعندنا بي وعندنا سنة
وعدنا وعدنا ب هذا ما عدنا. أيا نمامور أيا شتركو يساوي بي في تي. ماشي درتو مكانتش. أيا نمامور أي عندناش السنة يا جماعة، عندنا أن السنة يساوي 365 جوج. هادي معطيات، نورمالمون 365.25، بصح معطيات قالولنا 365 جوج. هذا مكان أي مرة 10 أس 6 في 365. هذه هي الطاقة هذه هي الطاقة المستهلكة. أي الأخ ستساوي الأخ تساوي مستهلكة على ليبيغاسيون توتال. أي الأخ عندنا يساوي مستهلكة على ليبيغاسيون توتال. مستهلكة لقيناها والأخ عطاولنا لو خاصنا نحوسو على ليبيغاسيون توتال. نحوسو عليه. وليبيغاسيون توتال يساوي على مستهلكة على ليبيغاسيون توتال. نعاودو عوضنا 3 دقيقة. عوضناها ب365 في 10 أس 6، وتاني أوربيغيساسيون توتال عوضناها 0.3. 0.3 وين جبناها؟ 0.3 هي 30%. 30% يساوي 0.3. باش تكونوا عارفين من 0.3 وين جبناها. عطينانا 30%. واسمع غلط باش ندير الأخ. خلينا نعاودو جماعة انتبهوا. قلنا ينتج المفاعل نووي استطاعة كهربائية تساوي ب يساوي 10 أس 6 واط بمردود طاقوي يساوي 30%. احسب الكتلة اللازمة من 135 تشغيل مفاعل نووي مدة سنة كاملة. أيا جماعة الساكن نديرهم تحت ستاريهم بسيارة زرقاء. هادوك المعطيات نحتاجو مدة سنة، نحتاجو إلى بي وإلى الآخر. أي خلينا نرجعو إلى ورقة الإجابة. بي يساوي مستهلكة دلتا. هي طاقة مستهلكة. أي خلينا نحوسو على أي الطاقة المستهلكة خلينا نحوسو عليها. بي في تي يعني نلقاو 365 في 10 أس 6. 365 وين جبناها؟ 365 هي الجوغ، هو اليوم، هو الزمن. عطاونا في المعطيات سمعتو قالنا خلال مدة سنة واحدة. رجعوا جماعة إلى الموضوع، يعني رجعوا إلى اللور في الموضوع. خدي تقراو خلال مدة زمن. هاكا يقولنا
تشغيل مفاعل نووي مدة سنة كاملة. مدة سنة، أي سنة يساوي 365 جوغ. نورمالمون ماشي 365 جوغ، نورمالمون 365.25 جوغ، بصح المعطيات قالنا 365 جوغ. نتبعو معطيات جماعة، نتبعو معطيات. أيا لقينا نورمالمون نلقاو 365 في 10 أس 6. الأخ مستهلكة وعد أيا. هنا لقينا المستهلكة. كاين قانون زاوج، هو الأخ مردود طاقوي. قلنا مردود طاقوي يساوي 30%. جماعة رجعوا الموضوع، أنا مخرجش نرجع الموضوع. هو الأخ يساوي مستهلكة على ليبيغاسيون توتال. مستهلكة حسبناها، خصنا نحوسو على ليبيغاسيون توتال. هيا كيفاش ليبيغاسيون توتال؟ مستهلكة على الأخ. الأخ عطانا 30% يساوي 0.3، يعني 300. نلقاو 1.27 في 10 أس 9 ليبيغاسيون توتال. دروك شخصنا نحوسو على الكتلة. نحوسو على الكتلة. ليبيغاسيون توتال يساوي ان ليبيغاسيون. أي ليبيغاسيون يقولك وين جبناها، وين نجيبوها، كيفاش نديروها. هذه يا جماعة حسبناها في السؤال رقم 2. سؤال رقم 2 قلنا احسب بالميف الطاقة المحررة خلال انشطار نواة واحد من يورانيوم 235. هاي أوريبيغيساسيون. صحيح حسبناها ولقيناها 155.22 ألف 105. ها هي أوريبيغيساسيون. ها هو. نسطر على هذا أي الآن تساوي جماعة. أي نحوسو على الآن، صح، نحوسو على الآن. من بعد الآن تساوي ليبيغاسيون توتال على ليبيغاسيون. نلقاو ليبيغاسيون على نستعمل آلة حاسبة. خلينا نستعمل آلة. حسبت ليبيغاسيون توتال على ليبيغاسيون ولقيت عوضت من النتائج اللي لقيتهم. حسبت فيه لقيت 7.77 في 10 أس 6. أيا أن تساوي يساوي على في نورمال صايبانت. سنو معرفتوش هي الكتلة. نورمال دروك شقلنا شو المجهول هذا على الجهة. هذا زيطابي درناهم على خاطر على خاطر هذا. وراح حسبنا يساوي على في
هما مجمعة خلقو في 10 أس ناقص 15. هما متركو 3.04 في 10 أس ناقص 15. هنعاودوها يا جماعة، باك جماعة ما تعرفوش هادي سؤال سهل. قالكم احسب الكتلة اللازمة من يورانيوم 235 تشغيل مفاعل نووي مدرس من الكاميرا. بس هنايا حسبنا باش حسبنا اوريبيغيساسيو توتال ومستحرقة اوريبيغيساسيو توتال عادة كان باش الآن يعني 3 زيتاب. هاد التمرين جاي داير هاكا. نعاود نقرا. قالك يتم مفاعل نووي استطاعته ينتج مفاعل نووي استطاعته كهرباء تساوي بي 10 أس 6 واط بمردود طاقوي آخر يساوي 30%. أحسب كتلات من يورانيوم 135 لتشغيل مفاعل نووي لمدة سنة كاملة. بي يساوي مستهلك على دلتا تي بي في تي 10 أس 6 365 جوخ تي يساوي 865 حولناه للجوخ حولناه عام يساوي 365 يوم. في الحقيقة 365.25 بس المعطيات كانت 365. تبع المعطيات إذا المعطيات طن إيه 365 الجوخ ندير 365. إذا قطعنا 365.25 ندير 365.25. إذا معطاناش تحويل نديرو كيما نبغو. اوريبيغيساسيون لقينا المساحة لقيناها. هذا هي النتيجة، مكانش أكتر من هكا. أي المستهلكة على آخ عطاونا 30%. 30 هي 0.3 باش تعرفو من جبنا 0.3 لقينا هذه النتيجة اوريبيغيساسيون توتال. أيا اوريبيغيساسيون ان يساوي ان في اوريبيغيساسيون جبناها ها هي حسبناها في التمرين. سؤال 2 رقم تيس التمرين الأول سؤال 2. أي ان اوريبيغيساسيون توتال لقيناها. عوضناها اوريبيغيساسيون لقيناها. عوضناها بين هذه النتيجة. هذه هي الآن. هذا خاطئ. هذه حاجة تابع هذا مو تعرفوا تفرسوا. أي الآن يساوي أم على أم في أن أم يساوي أم في الأم على أن جبت هذا في هذا ضربت في الأم باش نختزر قسمت على 1 على أن يعني باش تعرف كيف نجيبو هذه. كيف جبناها هذه جبناها منا هذه جبناها هنايا يعني قسمنا يعني قسمنا ضمنا في هنا ضمنا في 1 على أن باش تمشينا منا وضمنا هنا في الأم باش تمشينا منا. أي لقينا نورمو أم نلقاو هذه النتيجة. يعني باش نلقاو هذا السؤال عطانا مردود واستطاعة. يعني فهمنا كيفاش وضعتنا استطاعة ومردود. أي نورمالمون صحيح فهمنا. أي نورمالمون نمشو سؤال آخر. هنا يعتبر اليود 131 من بين غازات متدفقة
والتي بإمكاننا الانفلات من المفاعل النووي، مما يجعلها تؤثر على صحة الإنسان. يكونها تثبت في الغدة الدرقية. تعتبر نشاط إشعاع عينة من اليود 130 التي بواسطتها يمكن للشخص أن يصبح ملوثا إشعاعيا للرحلة. وأصف نشاط إشعاع عينة للرحلة سوف أعطت دراسة تغيرات أعلى أصف بدلالة زمن طو عند الشخص ممر إشعاع منحنى ممثل في شكل واحد. اكتب عبارة قانون تناقش إشعاع واستنتج على هذا السؤال. ألف ترتم. سؤال الرابع. اكتب عبارة قانون تناقش إشعاعي واستنتج علاقة بين آن على أصف والزمن طو. هو قانون تناقش إشعاعي؟ هيا قانون تناقص أنت يساوي أن صفر ناقص لمدة تي. هذا قانون تناقص إشعاعي، هذا هو. هنايا من بعد جبدلنا و صفر. أي نقول لكم جماعة ما هو العلاقة بين والتناقص الإشعاعي؟ نشاط إشعاعي. هو نشاط إشعاعي. ما هو العلاقة بين والآن؟ يساوي ناقص دي ان على دي تي. أي ناقص مع ناقص تولي ان صفر لامدا ناقص نسيت. يساوي ناقص دي ان تي على دي تي. ناقص هادي ناقص هادي الشقاقية هادي نحودوها تعرفو تشتقو دالة أسية. نديرو إكزومبل. 2 إكس يساوي 2 إكس. هادي نجيبو حنايا. إكس مربع. اثنان إكس. 2 ما عرفتو. 2 حودناها هذه هي إكس مربع. نشتقو إكس مربع إكس شقية 2 إكس. نجيبو هنايا ساكنة هذه عبارة تاعها شقية تاع ناقص بطي. تبقى ناقص رمضة. كيف ناقص رمضة؟ ناقص رمضة ناقص مع ناقص تولي زائد. من بعد نقص نقسموه على صفر وجدوا ناقص لمدة تي. ندخلو بالآلام
تقعدنا ناقص لمدة تي. تعرف هادي وين تدخل إجابة تامن. هادي خصكم تعرفوا باش تجاوبوا، عاشكم متقعدوش يتحلوا. هذا جاوب تاع سؤال استنتج علاقة بين ألان صفر والزمن تي. ما هي علاقة بين ألان صفر وزمن ناقص مدة تي؟ هذه هي علاقة. هذه هي العلاقة. دوك سؤال جواب رقم ب. سؤال ب. لكي اعتمادا على الشكل واحد أوجد قيمة بنشاط إشعاعي نمط النواة، يعني النواة جول 131. ها هو الشكل. نكتبوا علاقة بيانية. ولدينا علاقة نظرية.